Hi, today we're going to learn how to use Adobe Premiere, so don't go away. Rise up, I've been through the fire, made it to the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop. فتحنا Adobe Premiere بس نعرف على Adobe Premiere. Adobe Premiere هو بروجرام من البروجرامات للفيديو editing لليوتيوبرز للفيلم ميكينج موفي ميكينج. بيستعملوه كتار من اليوتيوبرز من المخرجين اكسترا. فاليوم رح نشوف شو هو البروجرام وكيف فينا نشتغل عليه. عنا هون recent projects. على ال new project عنا open project لأنه رح نفوت new project. رح يسألونا capture formal. في عندك HDV و DV. في عنا الأوديو simple والملي seconds. في عنا time code. في عنا option كلها. فنحن هذا السيتنجز بدنا نعملهم. نحط لهم اوكي. نرجع يس. هون شو بدكم فيهم. هون بتسموا البروجكت تبعكم لوقت تعملوا له اكسبورت يبين دغري. اوكي لنشرح. هاي البانل بتحطوا فيها الفيديوهات اللي انتم بدكم اياها لتعملوا الفيديو اديتنج. مثلا حابوز دبل كليك عليها. رح ناخد هذا الفيديو القصير 33 ثانية. اوكي يبين عنا هون دبل كليك ليبين على السورس بانل. شو السورس بانل؟ السورس بانل تشتغل على بريفيو فيديو قبل ما تعملوا له كات وتنزلوه. يعني انا اذا بدي اعمل بلاي هلا عنا هون المارك ان. يعني اذا بكبسها بحدد من وين لوين بدي اقطش. لان هون بدي اكبس. وهاي المارك اوت. صار عنا الفيديو جاهز. في عنا طريقتين نشيل الفيديو. في عنا طريقة بنشيل الفيديو لحال والأوديو لحال، أو نكبس هون على الصورة وننزلها كلها لوحد. يسألوكم do you wanna change؟ أكيد إيه change ليكمل الفيديو كرمال ما يكون في مشاكل وقت تنزله. إذا بتشوفوا هون قصين من الفيديو. هون بتشوفوا شغلكم. أوكي أنا كمان عنا effects. عنا audio effect audio transaction فيديو افكت فيديو ترانزاكشن. كلهم موجودين عنا بهذا البروجرام. ل- فيكم تقولوا قديم لأنه في أجدد. يعني في اللي عندكم الأدوب بريمير برو. هيدا أدوب بريمير برو بس سي اس 6. عندكم 2019 هيدا 2016. بس I prefer this version لأنه ما بيتعلق ما بيعمل شي. works on every desktop. على كل شي بيمشي. so معكم هون الهيستوري. إذا ضيعتوا بشي مثلا ترجعوا تمحوه ترجعوا ترجعوا مثل كأنه فوتوشوب أو إلستريتور. so thank you for watching.
and see you in the next video. This is the moment tonight.